السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موضوعنا لليوم غادي نتكلموا فيه على لي سوفت سكيلز دون لونتربريز دوما، يعني الشركات د الغد. شنو هما لي بوزوان ديالهم او نيفو دو مارشي دو ترافاي و لو ريكروتمون، وغادي نقارنوا ما بين البارح وما بين اليوم. شنو هما المتطلبات ديال سوق الشغل، وشنو هما لي زاليمون اللي كنبحثوا ولا اللي كيبحث عليهم لو ريكروتور بالنسبه لي كانديدا اللي كيبوستوليو ان اوفر دومبلوا. L'univers du monde professionnel et universitaire، يعني سوق الشغل أو المجال المهني والجامعي ont été vocalisés من شحال هادي أولا كيركزوا على جوج المسائل: لو ديفلوبمون دو كومبيتونس تكنيك، المسائل اللي هي تقنية والمهارات، لا فورماسيون لي زيتود اكسيتيرا، اي لو سافوار فير. وكي يحاولوا انهم يركزوا على لو نيفو دو رونفورسمون ديال لا كاليفيكاسيون، يعني النيفو ديال دوك لي كونديدا من لو كوتي تكنيك اي بروفيسيونيل. سي بور سولا الاغلبيه ديال لي زيتيديون كتلقاهم كيقلبوا على انهم ياخذوا الشهاده ديالهم بدا ميور نوت واتاندر اسونسيلمون داك لو ديبلوم باش يمكن لهم يبوستوليو، باش يمكن لهم يونطريو لداك لوفر دومبلوا. مي مانتونون المفاهيم تبدلات وكنا كنسمعوا على هاد لو نوفو باراديغم ديال لي سوفت سكيلز concernant la complexité, la compétitivité, la recherche de l'excellence بالنسبة للشركات اللي بزوان ديالها تبدلات وبقات كتبازي ماشي على شحال جبتي في داك الدبلوم اولا شنو هو الدبلوم ديالك ولا فين قريتي ولا شنو هو الكلاسمون اللي دخلتي، يعني واش الاول الثاني، هذه يعني صافي واش كنتي من المتفوقين، وانما كتبازي على واش عندك دي كومبيتونس اللي كتاورينتا بالاتجاه ديال لي غولاسيون هيومان اي لو سافوار اتر. الوغ هاد لي كومبيتونس هادو كيركزوا اساسا على كومون اون بو جيري لي غولاسيون هيومان، كومون اون بو ادابتي دوك او لا كونترولي او لا ميو كونترولي داك لونفيرونمون كومبلكسيتي اللي كيكون معقد، اللي كيكون فيه مجموعه ديال لي كونترانت، كيفاش انك تخرج من ستريس وتجيري لو ستريس اكسيتيرا اي ريبوند كيف ما قلنا هاد لو نيفو بزوان. بور سولا غادي نتريتيو لي سوفت سكيلز وغادي نشوفوا لورينتاسيون الى انتغراسيون بروفي، كيفاش اننا نحصلوا على ان بوست دو طرافاي في لو مارشي دو طرافاي. تراكم واحد الدراسه اللي تقامت في جامعه هارفارد في 2015 اللي ديمونطرات كو النجاح المهني متعلق بانك تكون كتميتريزي لي سوفت سكيلز ب 85% بارابور لي هارد سكيلز ب 15%. انطلاقا من هاد النسب هذه المتفاوته 85 بارابور ل 15%، اون فا تريتي بريميرمون la différenciation entre les hard skills et les soft skills. Les soft skills, c'est un mot anglais اللي كيعني les compétences tous ou bien les compétences comportementales او اللي بعض المرات كنلقاو في كيك زوفراج كنسميوهم المهارات الاجتماعيه او les compétences sociales. الفرق بينه وبين لي هارد سكيلز هو ان لي هارد سكيلز هي ديك الرؤيه التقليديه ديال لي زونتربريز او ديك لي بوزوان اللي كانوا كيرشيرشيو عليها لي زونتربريز اللي قلنا سو سون لي كومبيتونس تكنيك اي داك لو سافوار فير، بمعنى كنتكلموا على لو سافوار اي لو سافوار فير، بمعنى هنا كنتكلموا على سو كو جو سي سي لو سافوار، سو كو جو سي فير هو لو سافوار فير، ولا دانا على لي سوفت سكيلز سي كومون جو لو في، بمعنى لو سافوار être. لي سوفت سكيلز اوتوماتيكمون هي ديك لا ديفيرونسياسيون اللي كيمكننا نبازيو عليها باش يمكننا نختاروا ان كانديدا على لوطخ، وبالتالي لي سوفت سكيلز سي لي كومبيتونس اللي يبحث عليها لو ريكروتور ولا نوفو ريكروتور. من اجل هذا دونك يمكننا نشيروا للدراسه او ديك لا ريونيون داسوسياسيون دو سويس دي كادر اللي كانت في 2006 واللي confirme que nous les entreprises cherchons avant tout des personnalités avec lesquelles nous aurons du plaisir à travailler. بمعنى ما كيهمنيش انا لو نيفو ديالك، ما كيهمنيش لا فورماسيون اللي تواخد، ما كيهمنيش بحال خديتي داك لو ديبلوم، ما كيهمنيش شنو قريتي، شنو هما لي موديل لو كونتكست، ولكن كيهمني لو كومبورتمون ديالك، كيفاش كتعامل مع الناس، كيفاش انك ترافايي اون جروب، كيفاش انك تجيري لي سيتوياسيون، كيفاش انك يمكن لك تموتيفي، يمكن لك يكون عندك داك لو سونس دو
كوليكتيفيتي، لا كومونيكاسيون، لا بون كومونيكاسيون، لا كومونيكاسيون خاصها تكون ديما بوزيتيف. هاد لي زوتي هادو اولا هاد لي تري دو لا بيرسوناليتي هو اللي كيقلب عليهم لو اولا هما اللي كيقلبوا عليهم لي جون ريكروتور. بمعنى اننا هاد لي نوفو ريكروتور كيبحثوا على votre savoir être et non pas sur داك لو savoir et لو savoir faire. بمعنى كيركزوا على لي سوفت سكيلز على لي هارد سكيلز. دونك هنا غادي نشوفوا دو شون، غادي نتكلموا على لي زابتيتود اي لي زاتيتود. الا كنا كنتكلموا على لي زابتيتود سي لا بوسيبيليتي ديال لا بيرسون انها تديترميني واحد لاطاش او ديترميني واحد لاكتيفيتي دون فاسون اللي هي ناتوريل باعتياديه. دونك كتجي كتقول لها غادي تركبي لي هاد لا ماشين اكس، دونك عارفه البروسيدور اللي كتمشي عليه. سافو دير كو كيفاش كيمكن لها اكومبليسي واحد لاطاش. وهنا غادي نتكلموا على لا كاباسيتي. دونك فيها 4 ديال لي زيليمون: ريزونمون، الفيربال، النيميريك اي سباسيال. مي الا كنا كنتكلموا على لي زاتيتود فهي هنا كنتوشيو لي تري دو لا بيرسوناليتي. بمعنى سو سون لي كومبيتونس اللي كتسمح لينا اننا ننجحوا ونتانتيغراو في واحد البوست ونتاكسبتاو فيه. بمعنى ما كنتكلموش على داك لو سافوي سافوار فير، مي كنتكلموا على لو كوتي ريلاسيونيل، على داك لي بوزوان اللي تبحث عليهم الشركات الحاليه والشركات ديال غدا، اللي هو الكومبيتونس ديال الكومبيتونس اورينتي فيغ لي ريلاسيون هيومان اي لو سافوار اتر. الوغ لي زابتيتود كيف ما قلنا هي ان كيفاش يمكن لك تديترميني واحد لا تاج دون فاسون اللي هي naturelle. C'est la capacité cognitive couvrant داك le raisonnement, le verbal, numérique ou la mémoire ديالك soit visuelle، يعني اللي كتعتمد على البصر او l'auditif ou bien الحسيه. la capacité d'abstraction ou la flexibilité mentale ou la logique. اما الا كنا كنتكلموا على لي زاتيتود كتبازي على 4 زيليمون اسونسيال كيف ما عندكم تمايا في الفيديو: لا بيرسوناليتي، الشخصيه، على لا موتيفاسيون يعني لانتيري، القيم، لي فالور اي المهارات لي كومبيتونس. باش يمكننا نريزوميو دونك الشركات الحديثه كتبحث على كانديدا اللي ما يكونش كيعرف غير الدومين ديالو، ما يكونش كيعرف غير القرايه ديالو، ولكن خاصو يكون شخصيه اللي هي متكامله، شخصيه اللي هي اجتماعيه، شخصيه اللي كتمتاز بلا كوريوزيتي، لوفرتور ديسبري، عنده كونفيونس دو سوا، ليستيم دو سوا، لانتيليجونس ايموسيونيل، كيعرف يعبر على ذاته، كيعرف يعبر على الافكار ديالو، كيمتاز بلوداس، بلا موتيفاسيون، لا جيستيون دو طون اي ستريس اي لي كونفلي، وتكون عنده اون بون كومونيكاسيون. هذه اساسيه، بون كومونيكاسيون اللي كتكون بوزيتيف وديما كيفكر بايجابيه. نتمنى ان يكون الموضوع فادكم، وان شاء الله نتلاقاو في موضوع جديد.